هاي صواريخك يا بشار. لك لا لا سلم منك، لا حجر ولا بشر، لك لحتى الحية ما سلمت منك، هي تحت الأرض. الله لا يوفقك يا بشار، الله لا يوفقك، الله لا يوفقك، الله يوفقك يا رب، بجاه النبي يا رب يجي على بيتك الصاروخ. هي هي هاي شظايا، هاي شظايا يا عالم، هاي الصواريخ اللي عم جربها فينا. الله لا يوفقك، ان شاء الله بتتلقاها بولادك. هاي لحتى الحية تحت الارض ما سلمت منها.